السلام عليكم شباب. شباب، ذني طواير بخاريات، بيهن زوج فحوله. هذا فحل مشعشل مكلش، هذا اللي مشرشف الشكري، وهذا البخاري الاصم شكري. هذا شاسم وياهن، وهاي طائرة حمراء بخاري وشكري. هاي ذني للبيع، الشراي بخدمته. طواير حلوات، زوجت الفحلة وفردتها، حتى الان بيضات عندي لها. زوجت الفحلة وطلعتها. ذني كل بخاريات حلوات ومخاليف، عمرهم صغار. هذا فحل وهذا البخاري فحل بصف الحمر الاصلام، وطواير بيهن ثلاثة صلم. هذا صلمة، وذن زوج صلم، وذن بيهن تعاشي. هذا واحد وهذا واحد وذاك واحد. الشراي خدمته، مكان ناحية قادسية.